السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم يا أصدقائي في جديد وحلقة جديدة من قناة مقاومة الشيطان الأنس. كنت جالسا أتعبث في اليوتيوب وبدأت أغني، وأردت أن ابن خالتي بقربي أعجبه صوتي فقال لي: لماذا لا تنشر صوتك في اليوتيوب ولنرى ماذا سيكون رأي أصدقائك. لهذا غنيت أغنية أنا وأخي، لهذا سأحاول أن أجربها معكم، وأخبروني ما رأيكم بصوتي. أنا وأخي شوق يدفعني لأراها، أمي ذكرى ولا أنساها، طيف أنقاه من زبد الأيام، أبقى أمي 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 همساتها، أحلى من نار سكنت قلبي كلماتها، باتت نجوى تضيء دربي، لا تنسى أخاك تراه يداك، لا تنسى أخاك. لو سرقت منا الأيام قلبا معطاء بسام، لن نستسلم للآلام، لن نستسلم للآلام، لا تنسى أخاك تراه يداك، لا تنسى أخاك. حسنا، كانت هذه أغنية المقدمة لكرتون أنا وأخي. سأغني لكم أغنية نسل الكرتون، وهي بعنوان حلمي الصغير. حلمي الصغير أن تحيا بسلام في بيت تصحو بزواياه الأحلام، يعبق بنسيم الحب يغسل للأيام، لا أزال صغير أنت لي بالحنان، أغفو حين أطير على جناح الأمان، أصوات الأحباب تحطم الجدران، تختار الفؤاد ملجأ، أصوات الأحباب تحطم الجدران، تختار الفؤاد ملجأ. حسنا يا أصدقاء، كانت هذه هي أغنية أنا وأخي وحلمي الصغير أن تحيا بسلام في بيت الصحب زوايا الأحيان، يعبق بنسيم الحب يغسل الأيام. شاهدوا الفيديو وأخبروني برأيكم، وخاصة أنت يا جوليا، وبما أني متأكد من أن لديك أذن موسيقية، لذا شاهديه وأخبريني برأيك. حسنا يا أصدقاء، هنا وصلت الفيديو. أتمنى أن يعجبكم الفيديو. سننا باللايك، وأبشر في قناة كان معكم كمال كول، أو كمال من قناة مقاومة الشيطان. مع السلامة.